زين، اللعبة مالتنا من غير كلام. اسمك اياد؟ نعم. وباقر. اياد وباقر، راح نعطي الاياد كلمة يشرح لك اياها بالاشاره، اذا حزرت الكلمة تاخذ نقطه. تمام؟ جاهزين؟ إيه، بس هو شوية يتعبني، دماغه ثقيل. غطوه غطوه غطوه، يلا ما يخالف ما يخالف. هو يعني اكو وقت. بس مشاكل ما اريد اسوي، قوة هي بس اسوي مشاكل قبل تفتر على حيدر. تمام، يلا اياد، هاي كلمة اشرح لي اياه يا الباقر، كلماته، الشرح مالته، العفو. ايه. لا. ما لا بس تحرك. أشر، بس اصلا أشر. بس اشر. ولا. باوع. بيوت، جراج. ما يعرف. جراج. انت قلت بيت صح، بس لا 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 لا، شنو بيت؟ كافي لزقت. صف بيت بصف بيت. عافية عليك، عافية. لا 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 لا، ها شكو. زين. هاي هي. هذا عاد. ما هذا بحق الجحيم. ايش بيه؟ يعطونا هذا يعني ما والله يا سويتش. لا. لا، مستحيل. ما يصير. طلعتيني هنا بالشارع هنا. لا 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 لا. سويتش، مفتاح. عافية، صحيح. وين الصعبة؟ شنو الصعبة بيها؟ فرقنا الله، هذا ما واحد. لو معايا خنجرين اجيبهم كده وارشق واحدة في قلبي وواحدة في طين. تلعب بوبجي. والله ما تقدر لي يا جوال، ما تقدر من كفيلك العباس. شقد شفت ناس مدودة، بس مثلك ما شفت والله العظيم. خدمتك انا. اذا زايد على طرقي. شنو تضحك علينا انت؟ الله يطيح حظكم يا خرا يا خرا يا خرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في مهرجان العراق شنو هاي؟ للأطفال، وياكم صديقتي زهراء، راح نسوي مقابلات ونتجوز. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو اسمك؟ حمد. محمد، ايش قد عمرك؟ ها؟ 9. طاش يا باباي، يلا. زين، يا صف انت؟ رابع. شاطر لو مو شاطر؟ شاطر. يا معود، ادور عليك صار لي 3 اشهر، وينك انت يا مثبور؟ صدق تحكي؟ وين كنت؟ يبو، حتى ما خلينا لا مستشفى المجانين، لا خلينا مركز شرطه، لا خلينا. يعني كل 100؟ كلها 100؟ ايه. بس كذب يا الحبيب، سالفتك وصلت القمر. شنو من تكبر تحاب تصير؟ ضابط. همين قناة شهاب حلوة أول شيء. انت شارب حاجة؟ شارب كوكتيل. ثاني شيء يعني هي القناة أموت عليها يوميا أبغى عليها. شبيك تباوع لك؟ شبيك تباوع؟ صار عندي كوم جروح تحرق بدمي، بس والله كلها تهون ما تضحك أمي. ابكي من الغربة يا يما عليك مشتاق. شكرا. مليان فلوس، جيب لي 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 فلوس. الحديقة لا حبيبة ولا صديق. اول شيء الحبيبي تدور لامبرجيري. اكفر كفره هسه يقول ليش تكفر؟ لامبورجيني شنو؟ يعني هاي سيارة حلو اي. وتدور مولات ميك اب. خلاص اعتذارك مقبول، شكرا للمشاركة. يلا يلا الله وياك، الله وياك. فيما سد الباب وراك حبيبي، لا تلف هنا بعد. يلا روح. لا تهتمين بهالحكي هذا، يجوز الله ضاب لك قسمه زينة اللي تريحك طول عمرك. يابا انا تعبت من هذا الوضع والله تعبت. قول يا الله، قول يا الله. كربلاء راح اسوي تجربه اجتماعية، راح اخلي الموبايل بصفي، اشوف الزوار ياخذون الموبايل ولا لا. يحضر علي يمي. شرد ابو السيارة، ابو السيارة شرد، هذا رقمه، صوروا رقمه، رقمه صوروه، شرد شرد ابو السيارة شرد. شكرا جزيلا، كل عام وانتم بخير. اميلشن. شايل طلق بالروح ما اريد اثوره، عندك محنة منين يا فتحنا من هوله لقينا بيت كرم بيها، يعني جيزر، تخيل جيزر شامرين بالمن هوله. تعالوا مو بالزببي خرب بلشت ابويا. شكرا حجي رحمه الله. سرطان هاي عمي متخلفين، لو يجي النبي محمد من جديد ما يصير راس. حبيبي انا كله اسود، انا خابر حبيبي هو قال انت اسود ما اريد، انا تريد خلق. شوف سبحان الله، شنو هذا الفساد وهذه الاحزاب وهذا الوضع، راح ينقلبون بنجلاديش والله العظيم. معقولة؟ تقول لك انت اسود. صدق والله، صدق والله، صدق والله. وتريد كم يوم؟ وصلت راح ادمك قشطه، راح ادمك سناب. لا اله الا الله، الهي بكيفك، لا اله الا انت. راح ادمك فوتوشوب، راح اطلع لك البسبوسه، يا بسبوسه تجرب جرب المبدع، هاي تدمك قشطه، راح تخليك يعني فوتوشوب، يعني تدمك سناب، المبدع ضيم ضيم ضيم. اما الكلاوات ماكو تشتغل هنا. No, what about this? لك تعال، لك تعال، لك واجيني. Oh shit. انا على ابوك لا ابو عشيرتك لا ابو منين ما طلع. يلا الحين بلوكا، يلا انا خلصت حضوري. تراكم لميتوها؟ يا حبيبي يا بلوكا يعني سويت تشبيه ما بيها والله، ما بيها يا حيوان. يا عجبي طالب هذه بلوكة عودي. شنو السالفة؟ اي والله ما عندك بيها حمضة علي او ما محمضة اليوم حمضة. يلا الله هذه بلوكة عودي. لك عمي سويتها تصعد وتنزل بسرعة. الله اكبر على يومها. Bismillah, Allah Akbar. 911, what's your emergency? Okay, breathe. يلا بس. اسم الله لحظة. يمه طنطل.